واستعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. كنت أعتقد بأن الهدف من هذه التوصية أن نتجنب الحسد والعين، ولكني مع الأيام أدركت عمقاً أبعد من ذلك بكثير. استعينوا بالكتمان كي لا تصابوا بخيبات الأمل علناً، فهي أكثر ألماً. استعينوا بالكتمان لأن الكلام عن أحلامكم سهل، يجعلكم تتوقعون من أنفسكم الكثير والكثير، وعندما تحققون القليل تشعرون بالفشل، لأن سقف التوقعات الذي أعلنتم عنه بات عالياً جداً. استعينوا بالكتمان لأن الأحلام أيضاً تتعرض للسرقة. استعينوا بالكتمان لأن الطاقات تهدر في القول بدلاً من الفعل. استعينوا بالكتمان لأن فرحة الوصول وحدكم وبجهدكم لا تقدر بثمن.